السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساء الجميع بكل خير. مرحب بكل المتابعين والمتابعات في هذه الليلة في هذه المحاضرة الجديدة بعنوان الآثار النفسية لإصلاح ذات البين أو إصلاح الخصومات بصورة أو بأخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرئ أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. وهذا يدلل على أن الخصومة في الإسلام غير مرحب بها، وطبيعة الحياة الاجتماعية التي ينبغي أن تكون سائدة بين الناس هي التصالح وحاجة كل إنسان للآخر بصورة أو بأخرى، لأن الله سبحانه وتعالى خلق هذا التنوع بين البشر لكي يكون لكل إنسان دور في هذه الحياة يساند به أخيه ويعمل من أجل مصلحة الإنسانية بصورة أو أخرى. وهذا الجانب المرتبط بالعلاقات الاجتماعية التي ينبغي أن تكون سائدة بين الناس لا يفسدها إلا الخصام الذي يباعد بين الناس ويجعل كل واحد يخالف الآخر ويكون بعيد منه بصورة أو بأخرى. دكتور صباح، أسعد الله مساء ومساء، مرحب بك. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الأصل في الحياة من بعد التنوع أن يكون لكل إنسان دور، وهذا الدور بالضرورة يرتبط بالعلاقة بالآخرين لكي يقضي كل واحد حاجة الآخر. هذا على البعد العام، البعد الاجتماعي الذي يرتبط أساسا بالعلاقات الإنسانية التي ينبغي أن تكون سائدة بين البشر. على المستوى الداخلي في داخل الأسرة ينبغي أن يدعم كل إنسان أخاه الآخر أو أخته في داخل هذه الأسرة، أمه وأبيه، بحيث أن تصبح العلاقة علاقة تقارب يستطيع كل إنسان فيها أن يقوم بدور يساند فيه الآخر بدرجة تجعل هذه المساندة بناء لأسرة كريمة، بناء لمجتمع فاضل، بناء لعلاقات سليمة تقوم بين البشر. قطع العلاقات بين الناس هو نتيجة لكثير من الأشياء المتعددة. دكتور إسهام، أسعد الله مساء ومساك، مرحب بك ومرحب بكل المتابعين. في كثير من الأحيان السبب الرئيسي في المشاكل التي تنشأ بين الناس الغيبة، ونقل الكلام من شخص إلى آخر، ونقل الأشياء التي تضر بالعلاقات، بعضها أسرار وبعضها أشياء عامة وبعضها آراء شخصية. كل هذه الأشياء عندما يتم نقلها من طرف إلى آخر دائما تؤدي إلى إشكالات حقيقية بين الناس. مرحب دكتور محمد، أسعد الله مساء ومساك. أبو معاذ ومروة، أسعد الله مساء ومساك. مرحب بكل المتابعين والمتابعات. سحر بدران، أسعد الله مساء ومساك، مرحب بك. العلاقة الطبيعية أن يكون هنالك تواصل بين البشر، أن تكون هنالك رغبة في التعامل، أن يكون هنالك تعاون بين الناس. ما يضر في هذه العلاقات كما ذكرت الغيبة أو نقل الكلام من طرف إلى آخر بدرجة تؤدي إلى الإشكالات التي تؤدي إلى قطع العلاقة بين الناس. أسباب أخرى ترتبط بعلاقة الزوج بزوجته، علاقة الزوجة بأهل زوجها. قد تكون هذه مسببات لقطع العلاقات ومسببات للإشكالات التي يمكن أن تحدث بين الناس. أحيانا أبناء الضرات، يعني امرأة تدفع أبنائها لمقاطعة أو خلق إشكالات مع أبناء زوجة أخرى. هذه واحدة من الأشياء التي تحدث كثيرا في حياتنا. جوانب أخرى تقع بين الجيران، وأخرى بين الأطفال ويأخذ بها الكبار بصورة أو بأخرى، وتتمدد خصوماتهم
وتبقى العلاقة بين الأطفال سريعة العودة بصورة أو بأخرى. في الأشياء التي ترتبط بما ينقل بين الناس، يعني الآية إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. يعني كثير من الناس يتسارعوا إلى قبول ما ينقل من أطراف أخرى بصورة تجعلهم على استعداد لأن يتخذوا مواقف سالبة تجاه ذلك الشخص دون أن يتيقنوا، دون أن يتأكدوا من ذلك الشخص. إشكالات أخرى ترتبط بالطمع، خلافات على الإرث والميراث، خلافات خطبة وزواج، يعني فلان خطب فلانة وترك فلانة إلى فلانة أخرى، هذه واحدة من الإشكالات التي تنشأ. خلافات في الرزق، يعني البعض يعتقد أنه فلان يحسد أو يتمنى له الشر. كل هذه الأشياء حقيقة توجد كمشاعر بين البشر، ولكن الدين دفعنا لئلا نتدابر أو يقاطع بعضنا بعضا أكثر من 3 ليالي. ما هي الدوافع النفسية اللي نجدها عند البعض في رغبتهم في أن يكونوا على استعداد لأن يقاطعوا الآخرين دون أن يتيقنوا، دون أن تكون هنالك قيمة لذلك الشخص الذي لهم علاقة به من داخل الأسرة، من الأقارب، من الجيران، من زملاء العمل. بعض الناس عندهم الاستعداد النفسي الذي يدفعهم دفعا لأن يقاطعوا الآخرين، الذي يدفعهم دفعا لأن تكون عندهم مواقف سالبة دون أن يتميز أو يميزوا تلك المواقف ودون أن يحسبوها برشد بصورة تجعلهم دائما على استعداد أن يكونوا في خصام وابتعاد وعدم تعامل مع الآخرين بصورة أو بأخرى. واحدة من الأشياء أيضا المؤسفة، يعني بنجد بعض الزوجات بيوغروا قلوب أزواجهم تجاه أهليهم، يعني الحماة يقال عنها من طرف زوجة الابن كذا وكذا، يأخذ الابن ذلك الموقف ويضخمه ويؤدي إلى إشكالات مع أمه أو أخوانه أو أخواته بصورة أو بأخرى. وهذه واحدة من السلوكيات التي تعمل بعض النساء للأسف الشديد ببعد العلاقة المرتبطة بالمشاعر والحب، بجعل الزوج أقرب إلى نفسها وأقرب إليها من أهله وذويه، وتتضخم تلك الخصومات وتزيد بصورة أو بأخرى وتبقى على حالها، وأحيانا يصب عليها الزيت الذي يوقده ويشعله ويجعله تتمدد لفترات طويلة. الحديث الذي أشار إلى 3 ليال قصد منه إنه هذه الليالي ال3 يهدى فيها الإنسان، يعود إلى رشده زي ما بيقولوا أهلنا يلعن الشيطان، ويرجع ببعد الدين، ببعد الأخلاق الإسلامية التي أتى بها الدين وأراد بها أن يصلح حال الناس دون أن يقعوا في تلك الخصومات التي تتمدد. بعض الناس للأسف الشديد لا يكتفون فقط بأن يتخاصموا، بل يجرون الآخرين ليخاصموا خصومتهم. بعض الآباء، بعض الأمهات يطلبوا من الأبناء إنه نحن نخاصم أخانا أو أختنا، لا تقيم أي علاقة معهم، وبالتالي يورثوهم تلك العلاقات الشائعة المرتبطة بالخصومات والتباعد. أصل الحياة أن يكون هنالك تقارب، أصل الحياة أن يكون هنالك مشاركة بين الناس. العلاقة النفسية السلوكية التي تقوم على التقارب بين الناس هي التي تبني معنى الحياة، التي تبني معنى العلاقات، التي تبني معنى صلة
الرحم التي ينبغي أن تكون قائمة بين الناس. استعداد الفرد للإحساس بأنه مسؤول عن إبقاء العلاقة السليمة بينه وبين الآخرين من الأقارب وغيرهم من بني البشر الذين يوجدون بقربه، في عمله، في دراسته، في غيرها. هذه المحافظة على هذه العلاقة مسؤولية ترتبط بالبعد النفسي الذي يملك ذلك الشخص. إن كان يحس بدوره ببعد الإنساني سيحس بأنه بناء العلاقة شيء مهم في الحياة. لماذا بناء العلاقة شيء مهم؟ لأنه ببساطة شديدة إنه نحن نحتاج إلى الآخرين في أفراحنا وأتراحنا. من شاركك في فرحك أضاف إليك كمية من السعادة والرضا. هذه المشاركة بأبعادها النفسية وبأبعادها السلوكية تبث في داخل الإنسان رضا ومحبة للشخص الآخر. المشاركة في الأحزان في الأتراح تخفف على الناس أذى الفراق، ووجود إنسان معك في هذه المناسبات يخفف عليه. لكن عندما يكون هنالك مقاطعة، عندما يكون هنالك خصام، تفتقد ذلك الإنسان في قربه من أفراحك وفي قربه من أتراحك أو أحزانك. فالآثار النفسية التي تخلق نتيجة لهذا التباعد تضر بالإنسان، لأن الإنسان يحتاج لمن يشارك أفراحه ويحتاج لمن يواسيه. أحاول أرجع لبعض التعليقات. حسان حييك، مرحب بك، أسعد الله مسانا ومساك. نعم، العلاقات الجميلة بين البشر يجب أولا أن تتحلى بمكارم الأخلاق والاحترام المتبادل. أنا سعيد بهذه الكلمة، أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: بعثت لأتمم أو لأكمل مكارم الأخلاق. ومكارم الأخلاق هي ما تحب أن يلقاك به الآخرين وما تحب أن يمارسه معك الآخرين، وعكسها ما لا تحبه، وبالتالي تهدم مكارم الأخلاق متى ما ذهبت إلى المقاطعة ومتى ما أذيت البعض بابتعادك عنهم بصورة أو بأخرى. مرحبا بكل المتابعين والمتابعات. أحاول أن أجد إذا كانت هنالك تعليقات يمكن أن أدخل من خلالها. استمر وأقول بأنه الحياة خلقت بهذا البعد، إنه يكون فيها تقارب بين الناس. هذا التقارب يخلق المشاركة في الأفراح والأفراح. الأبعاد النفسية اللي بتخلقها هذه المشاركة تعني ببساطة شديدة سعادة الإنسان بأن يكون الناس حوله، يفرحوا معه، يواسوه، يخففوا عليه. وهذه الأشياء هي أساس التقارب الذي ينبغي أن يكون بين البشر، وهي شراكة متبادلة، يوم لك ويوم عليك. يعني في يوم تحتاج لمن يشاركك في فرحك، وفي يوم آخر أنت تشارك آخرين في أفراحهم، وكذلك في يوم يشاركك أحدهم في أحزانك، وفي يوم آخر تشاركه أنت في أحزانه. هذه العلاقة التبادلية تبعث شعور نفسي بالرضا، شعور نفسي بالسعادة الداخلية، بأنه هذا الإنسان له قيمة عند الآخرين، ويقيم بمشاركتهم وقربهم وحفاظهم على العلاقة التي تكون بين الناس بصورة أو بأخرى. هذه العلاقات في كثير من الأحيان تؤدي بصورة أو بأخرى إلى جعل كل الناس قادرين لأن يصبحوا متقاربين. مكارم الأخلاق أشار لها أخونا حسان. هذه المكارم تعني ببساطة أن نهتم بأن نبني علاقات طيبة، لأنه أصل الحياة المجتمع، وكلما أتت به الأديان هو جعل الناس متقاربين بعضهم مع الآخر، بحيث أنه يستطيعوا أن يكونوا سندا. المسلم للمسلم والمؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه أزر بعض.
يعين كل واحد منا الآخر، يقف إلى جانبه متى ما احتاجه. هذه العلاقات التي تبنى بين الناس هي واحدة من الأشياء التي تجعل معنى للحياة، تسعد الناس بعضهم مع بعض، وتجعل العلاقة بينهم متواصلة وسليمة، وتبعث مداخل لعلاقات اجتماعية أكثر. يعني تبنى من خلالها العلاقات العاطفية، تبنى من خلالها الزيجات، تبنى من خلالها التعارف، يبنى من خلالها التصاهر، وكل هذه الأشياء مدخلة حسن التعامل مع الآخرين. قطع العلاقات من خلال الخصام ما بين الناس ينهي كل هذه الأشياء الإيجابية في حياة البشر، وبالتالي يصبح وجود هذه العلاقات واحدة من الأشياء التي تساند المشاعر النفسية لدى الأفراد من خلال إحساسهم بأنه جزء من مجتمع يتكافل فيه الجميع، يتقارب فيه الجميع، يتصادقون، يتصاحبون، يتزاوجون، وغيرها من العلاقات الإنسانية التي تتطور بطبيعة العلاقة المتصلة. لكن متى ما انقطعت هذه العلاقة بأي درجة من الخصومات، يصبح الأثر السالب هو فقدان من يقف معك في أفراحك وفي أتراحك، وقد يعاديك ويكون حجر عثرة في طريقك، في طريق نجاحك، بالحقد وبالغضب وبعدم الرضا، مما يخلق الكثير من المشاعر السالبة التي لا نحتاجها في حياتنا بصورة أو بأخرى. فبيصبح حالنا بالبحث عن ما هو خير في حياتنا هو المطلوب. في الآية الكريمة يقول الله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. يعني هذه الأشياء ترتبط كلها بإصلاح ذات البين بين الناس، وهذا الإصلاح في تكملة الآية: ومن يفعل ذلك فسوف نؤتيه أجرا عظيما. يعني يثاب الإنسان للإصلاح بين الناس بصورة أو بأخرى، وهذا الإصلاح يدفع الإنسان لأن يتقارب مع الآخرين، لأن يكون له دور في ما أشار إليه الله سبحانه وتعالى بأنه سيجزى على ذلك الفعل، سيثاب على ذلك الفعل. وأنا أعتقد أنه هذه واحدة من الأشياء المهمة في علاقة الإنسان مع ربه وفي علاقته مع من حوله في المجتمع، إحساسك بأنك تثاب على ذلك، وأنه لا خير في كثير من نجوانا إن لم تكن فيها الإصلاح بين الناس. من يقوم بالإصلاح بين الناس؟ الذي يصلح بين الناس هو ذلك الإنسان الأمين الصادق المسلم، الذي يراعي حقوق أهله، حقوق جيرانه، وحقوق المسلم على المسلم. وبالتالي خيرية هذا الإنسان ابتداء، خيرهم الذي يبدأ بالسلام في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرئ أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. يعني الذي يسعى إلى التصالح هو يتمتع بتلك الخيرية التي أشار إليها الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه الخيرية أهم ما فيها دفع الكبر عن النفوس، والإحساس بالتواضع، والإحساس بالرغبة في أن نسعد أنفسنا بعدم وضع أنفسنا في خانة المتخاصمين، وأن نسعد الطرف الآخر بأن نتصالح معه بغض النظر عن من كان مخطئا في أي جانب من الجانبين. وبالتالي تصبح آلية الإصلاح بين الناس تبدأ من الأفراد في خيرهم الذي يبدأ بالسلام، ثم من بعد ذلك يأتي الآخرون الذين يحسون، وهذه مسؤولية المجتمع. يعني إن كان بعض الأخوان يتخاصمون وآخرون ليسوا من بين هؤلاء المتخاصمين، يجب أن يسعوا إلى إصلاح ذات البين
بين الإخوة والأخوات المتخاصمين، وهذا دور أساسي. يعني يجب أن لا يكون هنالك تجاهل بصورة أو بأخرى للإصلاح. تحياتنا لك زكي الفياضي، وشاكرين لك هذه التحية الطيبة. الإصلاح بين الناس يجب أن لا يتناساه البعض، ويجب أن لا يعزلوا أنفسهم، ويجب أن لا يكونوا راغبين في أن يبقوا ذلك الخصام متمددا متطاولا بين المتخاصمين من ذوي القربى ومن غيرهم من الآخرين. الإصلاح بين الناس واحدة من الأشياء التي تدلل على عظمة نفس ذلك الإنسان الذي يسعى للإصلاح، والإصلاح واحدة من الأشياء التي تقود إلى الخير، والخير جزاؤه في الدنيا وجزاؤه في الآخرة. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. سعينا نحو الإصلاح واحدة من الأشياء التي تعد قوة نفسية لدى ذلك الشخص الذي يسعى للإصلاح، وقوة نفسية لدى أولئك الذين يقبلون تدخل الآخرين من أجل إصلاح ذات البين بينهم. وهذا الأمر حقيقة يدخل فيه كل الناس، ليس فقط أعضاء الأسرة فحسب، وإنما المجتمع المسلم بكامله. يعني لو كان في الحي هنالك متخاصمين، يجب أن تكون هنالك مجموعة من الناس تسعى إلى إصلاح ذات البين بين أولئك المتخاصمين، وجعلهم يتقاربون وجعلهم يتصالحون. وهذه مهمة إسلامية، يعني ليست مجرد شيء يفعل لإرضاء النفس فحسب، وإنما هو أمر رباني وأمر من الرسول صلى الله عليه وسلم بأنه نصلح بين الناس، أن نعمل على الإصلاح وجعل الناس يتقاربون. وهذا الإصلاح يدخل في الخلافات الزوجية. يعني في كثير من الأحيان يختلف الزوجان وتظهر بيناتهم الخلافات، ويعجزوا عن إيجاد إصلاح لها. وفي هذه الحالة يدخل أطراف آخرون من داخل الأسرة أو من داخل الأسرتين سعيا وراء الإصلاح، إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما، إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. وهذا الإصلاح يعني أن نأتي بأشخاص عدول أمناء لا يتعصبون للفريق الذي يأتون منه، وإنما يكون سعيهم للإصلاح ولإصلاح ذات البين بين الزوجين. وهذا التدخل لا بد أن يحدث قبل أن يحدث الشقاق ويحدث الطلاق، وهذه مسؤولية أخلاقية ينبغي أن يقوم بها الأفراد من الأسرتين المتصاهرتين بصورة باكرة من قبل أن تضيق حلقات الخناق والخصام بين الزوجين. ويؤدي ذلك حقيقة في كثير من الأحيان نجد أنه بعض الأسر تلجأ لأن تعضد موقف ابنهم أو ابنتهم، ويتسع الخلاف من داخل البيت من داخل الأسرة الصغيرة ليصبح خلافا عائليا بين عائلتين، وتتمدد الخصومة لتشمل الفراق ولتشمل كثير من الأشياء السيئة التي تحدث بين الناس، ويتمدد الخصام سنين عددة. ويمكن في بعض الأفلام والمسلسلات بنرى كثير من الأسر المتخاصمة ماذا يفعل بعضهم ببعض من أشياء لا يرضاها الخلق ولا مكارم الأخلاق ولا يرضاها الدين ولا يرضاها المجتمع بأعرافه وأشياء المتوافق عليها بصورة أو بأخرى. لذلك حرص الناس في أنه يسعوا لإصلاح ذات البين هذا واجب من الواجبات السلوكية والنفسية التي يحتاجها المجتمع ويحتاج الإنسان الذي يتمتع بالنخوة ويتمتع بالرشد
أن يساعد في الوصول إليها بصورة أو بأخرى. الآثار النفسية اللي بيترتب على إصلاح ذات البين تقوم في الأساس على حماية المجتمع ابتداء من الأسرة، وبث وإعادة السعادة في داخل الأسرة بعد إزالة الخصام والفراق. وهذه واحدة من الآثار النفسية المهمة في إصلاح ذات البين، لأنه الأسرة المتخاص أفرادها اللي فيها خصومات عائلية عندما يصلح ذات بينها يحس الجميع بالسعادة، يحس الجميع بالرضا، يحس الجميع بأنه الحياة سلسة وجميلة في حق الجميع، وليس هنالك تباعد ولا تباغض. من الآثار النفسية لإصلاح ذات البين قدرتنا على أن نتواصل بصورة إيجابية ونعيد صياغة العلاقات العامة المرتبطة بالتصاهر، المرتبطة بالتقارب، المرتبطة بالصداقات، المرتبطة بالمشاعر بصورة أو بأخرى. وهذه أشياء ذات قيمة حقيقية في إعطاء معنى للحياة. يعني الإحباطات التي ترتبط بالخصومات تؤثر كثيرا في نفس الأفراد وتؤذيهم، ويحسوا بالتباعد بينهم وبين أفراد الأسرة الآخرين أو الأصدقاء أو الزملاء. وفي كثير من الأحيان يعني نجد للأسف الشديد البعض يحصل له حالة بتاعت انطواء بسبب هذه الخصومات، ويبتعد عن الآخرين ويحس بأنه مظلوم لأنه لم ينصف ذلك الشخص الذي خاصمه. إصلاح ذات البين يعني إعادة مثل هؤلاء الناس إلى حظيرة المجتمع المتكامل المتفاهم المتحابب، الذي يستطيع فيه كل إنسان أن يشارك الآخر في أفراحه وأطراحه. الآثار النفسية لإصلاح ذات البين تخلق أناس واثقين من أنفسهم، قادرين لأن يتصفوا بالحكمة، لأن يلعبوا أدوار حقيقية في حياتهم تجاه أنفسهم وتجاه الآخرين بالقدر الذي يجمل حياة الجميع ويجعلنا جميعا في رضا تام عن هذه الأشياء. الآثار النفسية لإصلاح ذات البين تقوم على البعد الديني. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. إرضاء لرب العالمين، استسلام لمشيئته، يبعث الرضا في نفس الإنسان المسلم المؤمن بأنه بيقوم بما يتوجب عليه من أدوار حياتية، أدوار تمكن الناس من القبول بعضهم بالآخر، وتمكنهم من أن يفعلوا الخير امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى، ورجاء فأن يثابوا على ذلك في آخرته. الآثار النفسية لإصلاح ذات البين تجعل كثير من الأبناء والبنات لديهم القدرة في التقارب مع كل أفراد الأسرة، مع كل الجيران، مع كل الأصدقاء، مع كل الزملاء الذين كانت بينهم خصومات، وتعود الحياة إلى مسيرتها الطبيعية، لأن أصل الحياة التقارب والتشارك. فكلما عدنا إلى السبيل الذي يجمعنا بالآخرين كلما زادت ثقتنا بأنفسنا، كلما قويت شوكتنا أمام تقلبات الحياة، وكلما أحسسنا بأننا لسنا وحدنا، هنالك آخرون معنا يشاركوننا بصورة أو بأخرى. هذه واحدة من الأشياء التي تقوي إحساس الإنسان بنفسه وثقته بنفسه أنه ليس وحيدا. في كثير من المجتمعات للأسف الشديد التي يصبح فيها الناس بعيدين بعضهم عن الآخر تكثر فيها حالات الاكتئاب والإحباط والانتحار، لإحساس الناس بأنهم منبوذين، بأنهم تمت مقاطعتهم، بأنهم ليس لديهم تقارب مع الآخرين.
المجتمع المسلم أهم ما فيه ذلك التقارب والتشارك، كالبنيان يشد بعضه أزر بعض، وبالتالي هذا التقارب هو الذي يعطي المنعة النفسية، الإحساس بالرضا، الإحساس بأنه نحن موفقين في علاقاتنا. وكلما استطاع الإنسان حقيقة أن يحس بأنه علاقاته مع الآخرين سوية، كلما أسعد ذلك نفسه، وكلما حسسه بالقيمة الحياتية له ووضعه في الحياة ودوره في الحياة، بأنه إنسان له قيمة. والإنسان اللي له قيمة هو ذلك الشخص الذي يستطيع أن يثري حياة الآخرين الموجودين حوله بصورة كاملة. دكتورة عزة، أسعد الله مسانا ومساك. صحفي يوسف أنور، أسعد الله مسانا ومساك. سعيدين بتعليقاتكم وكلماتكم الطيبة. دكتورة عزة، بارك الله فيك في كلماتك الطيبة. سحر بدران، شاكر الكلمات الطيبة. حسان، دكتورة عزة حمدي، كل المشاركين حقيقة أشكر لهم تدخلهم أو مداخلاتهم معنا، وبحاول إن كانت هنالك أسئلة أو تعليقات يمكن الإجابة عليها. عموما استمر وأقول إنه هذه الآثار النفسية التي أشرت إليها هي التي تبني كيان الإنسان، هي التي تجعل ذلك الإنسان لديه الإحساس بأنه عنده قيمة بينه وبين نفسه، عنده قيمة عند الآخرين عندما يشاركونه في أفراحه وأتراحه، عندما يكونون قريبين منه، عندما يسعون لإصلاح ذات البين بينه وبين الآخرين. يعني المجتمع المسلم يجب أن لا يترك الناس على هواهم ولا على بعض كبر البعض الذين يتباهون بأنه يقول لك والله ما يحتاجوا، ما لي حاجة به. هذا كلام حقيقة لا يتسم بالرشد. أنت تحتاج الناس كما يحتاجون إليك بصورة أو بأخرى، وبالتالي بيصبح من المهم تماما إنه لا يسود الكبر في نفوس الناس، وذلك الإحساس بأنه والله ما محتاج لحد. لا، أنت محتاج، لأنك لو مت هنالك من يشيعك وهناك من يدفنك. فإن أصبحت ليست لك علاقة بالخصام وإنك ما محتاج لأحد، هذا كلام لا أساس له من الصحة. أنت تحتاج للناس، وهذه الحاجة هي التي تدفعنا للسعي نحو إصلاح ذات البين بين الناس. لأنه لو كل الناس تخاصموا ولو كل الناس عادوا أحدا من الناس لأصبح وحيدا، لا مشاركة تخفف عليه أحزانه، ولا مشاركة تسعد في أفراحه. وبالتالي وجود الآخرين في حياتنا يا أحمد خليل واحدة من الأشياء المهمة. لذلك نحرص دائما فأن يكون وجود الآخرين مبني على العلاقة اللي بنبنيها نحن. لا ننتظر الآخرين فقط أن يبنوا لنا العلاقات السليمة، ولكن سعينا نحو تفقد الخصومات الموجودة حوالينا وإصلاح ذات البين بين هؤلاء الناس المتخاصمين واجب يجب أن نقوم به من تلقاء أنفسنا، بدور نقوم به لوحدنا أو نتعاون مع آخرين. يعني إذا كانت هنالك علاقة بتاعت خصام بين ناس جيران، ناس شركاء في الحي، لابد أن نسعى جميعا. يعني يبتدر أحد الناس القيام بهذه المهمة ويدعو الآخرين ليشاركوه إن كانوا مؤثرين في جعل التقارب بين الشخصين المتخاصمين ممكنا. وأصلا يعني أنا لا أتصور أنه إنسان مسلم يقاسم إنسان مسلم لأوقات متطاولة، لأنه هذا ليس من قيم ولا شيم المسلمين. لأنه هذا العمر القصير لو جعلته مكانا للخصومات ومقاطعة الآخرين ينقضي عمرك وأنت في حال بائس تتباعد فيه عن الناس ويتباعد الناس عنك بصورة أو بأخرى. لذلك من المهم أن نحس بالمعاني اللي بيبعثها في نفوسنا ذلك الأمر المرتبط
بإحساسنا بالآخر. متى ما حسيت بالآخر يعني الشخص الآخر ده مثلك، مثل ما تتمنى إنك تكون سعيد وراضي في حياتك هو يتمنى أن يكون سعيد وراضي في حياته. إذا أنت انفصلت عنه، تباعدت عنه، انتقصت من سعادته ورضاه عن الحياة، لأنه بيحتاج لك وإنت بتحتاج له بصورة أو بأخرى. فكل إنسان يضع نفسه مقام الآخر، ويعرف إنه في وقت ما يحتاج الآخرون إليه كما هو يحتاج إليهم بصورة أو بأخرى. هذه المسائل بهذا البعد تجعل حقيقة حياتنا حياة ذات قيمة، نرضى فيها عن أنفسنا ونسعى إلى أرضاء الآخرين عنا وعن أنفسنا. كل الآثار النفسية المرتبطة بإصلاح ذات البين تعود في المقام الأول إلى ذات نفس الفرد الذي يسعى إلى الإصلاح بين الآخرين وإسعاد نفسه بأنه قرب بين شخصين وجعلهم يثابوا باتباع أمر الله سبحانه وتعالى وما وصى به الرسول صلى الله عليه وسلم. فهذا يسعد الإنسان الذي يقوم بهذا الأمر. الطرف الثاني يصبح سعيدا بأنه علاقته التي انقطعت مع أحد ما عادت، ساعد هو فيها بقبوله لأمر الإصلاح وأسعد نفسه وقويت علاقته بذلك الشخص الذي عمل على إصلاح ذات البين. أحيانا بتكون يا إخواننا في بعض الأشياء اللي فيها بعض الحساسيات في أنه يتقاصر الناس عن التقارب مع بعضهم الآخر، بيحسوا بالكبر، بيحسوا بأنه والله أنا لا أذهب إلى ذلك الشخص لأصالحه ما لم يأتي إليه. أنا بخيلي إذا فشل الاثنين المتخاصمين يجب أن يسعى من حوله من آخرين في أنه يقربوا بينهم ويزيلوا الحواجز التي تمنع التقارب. إصلاح ذات البين رضا للنفس، إصلاح ذات البين إسعاد للآخرين، إصلاح ذات البين قيمة دينية وأخلاقية، إصلاح ذات البين قيمة تبني المجتمعات السليمة، إصلاح ذات البين يعني ببساطة شديدة قبول الآخر حتى وإن كان مخالفا لنا في أشيائنا بصورة أو أخرى. كل هذه الأشياء حقيقة تبني ذلك الإنسان الراضي عن نفسه، الواثق بأعماله، الذي يرجو ثواب عمله عند الله سبحانه وتعالى واستحسان عمله في أوساط الناس ورضاهم عما يفعل وعما يقوم به بصورة أو بأخرى. أختم هذا الحديث وأتمنى على كل أولئك المتخاصمين، يعني هذه المحاضرة حقيقة كنت قصدت أنها تكون يوم الثلاثاء الماضي في وسط العيد، والعيد طبعا هو مناسبة للقاء بعضنا الآخر وسعي لمسح كل الخلافات الموجودة بين الناس. عندنا في السودان واحدة من الأشياء التي تردد في العيد دائما لفظ العفو والعافية، وهذا العفو والعافية في هذا العيد الذي مضى قبل أيام ما إن لم نلحق بإصلاح ذات البين بيننا دعونا نراجع أنفسنا ونرشد ونصلح ذات البين بيننا وبين الآخرين إن سعوا إلينا بأنفسهم، أو حتى إذا سعينا لأن نوسط آخرين ليقوموا بخلق ذلك التقارب، إن فشلنا لأي حساسيات في داخل أنفسنا أن نقوم بذلك. كل سنة وأنتم طيبين، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم متقاربين، وكل عام وأنتم نابذين للخصومات العائلية والأسرية والمجتمعية بين الأصدقاء والزملاء والجيران. سعدت بكل المتابعين والمتابعات، أسعد الله مساءنا ومساءكم بكل خير، وليلة هانئة ونوم هانئ وأحلام سعيدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.